حرقة المعدة أو ارتجاع المريء هو صعود الحموضة من المعدة للمريء. فيكن تخففوا حرقة المعدة باتباع نمط حياة صحية. هلا في أوقات نحن ما فينا نتحكم بحرقة المعدة، مثل مثلا وقت الحمل. شو هن أعراض حرقة المعدة؟ أول شي ألم بالصدر، ريحة فم كريهة، لعية نفس، نفخة، إذا واحد عم بيخسر وزن بلا ما يعرف شو السبب، وآخر شي السعلة كتير قوية. شو هن المأكولات اللي بتزيد من حرقة المعدة؟ الكافيين، إذا بتزيدوا كتير ملح على الأكل، إذا بتناموا دغري بعد ما تاكلوا وجبة، إذا بتاكلوا وجبة كتير كبيرة، إذا كمان بتاكلوا كتير من الشوكولات أو من المشروبات الغازية أو من الحر. شو هن منتجات Forever يلي بتساعد على الحفاظ على الجهاز الهضمي؟ أول شي ال Forever Aloe Vera Gel، هذا المنتج كتير منيح للدورة الدموية وكمان للجهاز الهضمي. فيكن تشربوا 60 مليلتر 2 ل 3 مرات بالنهار. تاني منتج هو ال Forever Fields of Greens، هذا المنتج كمان منيح للهضم، ففيكن تاخدوا حبة مرتين بالنهار من هالمنتج. كمان Forever Active Pro B بيزيد البكتيريا النافعة بالجسم، فيكن تاخدوا حبة على معدة فاضية أول ما تفيقوا الصبح. وآخر منتج لليوم هو Forever Aloe Blossom Herbal Tea، هيدا المنتج منيح للهضم، فيكن تشربوه أو بارد أو سخن. أنا لين أخصائية التغذية، إن شاء الله تكونوا حبيتوا فيديو هالأسبوع، وما تنسوا تعبروا عن إعجابكم. Bye.